عمرك حسيت في مرة انك مش عارف توصل لأفكار جديدة؟ كل مرة تسأل حد فيها انا مش عارف اوصل لأفكار يقولك روح اعمل تغذية بصرية وفي الاخر برضه مش بتوصل لحاجة. طب تعرف ايه عن الاستلهام البصري؟ خليني اقولك انك غالبا وبنسبة كبيرة انت بتعمل تغذية بصرية او انسبيريشن غلط. مش عاوزك تقلق خالص لان انا جاي لك النهاردة اصلا عشان اقولك ازاي تعمل تغذية بصرية صح وازاي تكون ذاكرة بصرية كبيرة. ومش بس كده، لان انا كمان جاي اقولك على اهم واكبر واقوى المواقع اللي تدي لك افكار جامده جدا وكرييتيف وبره الصندوق وهتساعدك جدا. بلس ان انا هقول لك كمان ازاي تسرش على المواقع ديت مش بس نظري، لاننا هنطبق عملي في شرح النهارده بعد ما نخلص النظري باذن الله. فعاوزك تجيب حاجه تسليك كده وانت مركز معايا وفنجان القهوه التمام ويلا بينا يا فنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة وبلاي ليست جديدة وعظمة جديدة. فيديو النهاردة هو اول فيديو من بلاي ليست جبنا سيرتها زمان. لو تفتكر اللي متابعنا من زمان هيفتكر الموضوع ده. قلنا ان دي حلقة ساعتها، قلنا ان دي حلقة من بلاي ليست هتتعمل لسه بخصوص الموضوع، وهي بلاي ليست خطوات التصميم، واللي هنبدأها بالتغذية البصرية وهي حلقة النهاردة اوريدي. وبالمناسبة لو انت شفت حلقة لأي حد تاني يتكلم عن التغذية البصرية فاحب اقول لك ان انا خدت ريفرنس واتفرجت عليهم كلهم وعامل لك حاجة اجمد النهاردة باذن الله. فقبل ما نبدأ ما تنساش تدعمني بلايك وسبسكرايب، وخلينا نبدأ الحلقة. التغذية البصرية او الانسبيريشن من اسمها كده تغذية بصرية، فانت بتغذي بصرك سواء بقى من خلال انك تسيرش على مواقع زي بيهانس وبنترست وياندكس، او انت ماشي او راكب مواصلات بتقعد تتفرج على اللوحات الاعلانية اللي موجودة في الشارع عامة وتقعد تتأمل فيها وتعمل انسبيريشن منها، او انك تتفرج وتستلهم، وركز معايا في تستلهم ديت، على الطبيعة اللي حواليك وتركز على التفاصيل الصغيرة زي تناسق الحاجة مع بعضها، زي ألوانها مع بعض اللي ربنا خلقها في أجمل صورة. حلو الكلام اللي احنا قلناه ده، جميل جدا. هو ده الكلام اللي هم قالوه في الفيديوهات بتاعتهم. أنا النهاردة جاي أقول لك إزاي تعمل عملي انسبيريشن أو تغذية بصرية على الصح والمظبوط. فما تستخسرش فيها السبسكرايب وتفعيل زر الجرس. أولا وبسم الله الرحمن الرحيم كده، وأنت داخل تعمل انسبيريشن أو تغذية بصرية، أو أنت داخل تتفرج على تصميمات أيا كان بقى المكان، سواء بره البيت سواء في النت سواء على الطبيعة، أنت بتتفرج على حاجة عايزك تفصل. او بالمناسبه لفظ تفصل اللي احنا لسه قايلينه ده عايزك تركز فيه قوي قوي قوي، لانه هيتكرر معانا على مدار بلاي ليستس جايه. حلو الكلام. نفصل بقى ايه؟ هتفصل الفكره والتنفيذ التكنيكال. ابسطها لك بمعنى انك هتتفرج على التصميم تفصل الفكره لوحدها. فمثلا لو بصينا مع بعض على ديزاين للعصير، تخيل ان الديزاينر نفسه راح يعبر عن العصير ان هو طبيعي، فراح جاب الفاكهه نفسها على الشجره وبيسرب منها كانها مثلا مخرومه من الجنب، وبينزل العصير الطبيعي على الازازه بتاعت العصير اللي هي المنتج عدل. وفي تصميم تاني علشان يعبر عن السرعه والسهوله في التوصيل حول العالم، راح حاطط الخريطه على مبنى وجاب شباكين فوق بعض واتنين بيسلم ويستلم في نفس الوقت، اللي هو في ثانيه كده هتلاقي الحاجه وصلت على طول. وفي تصميم غيرهم شوف ازاي هو راح جاب الحبايه خايفه من المرهم اللي هيتحط عشان دليل على قوه المرهم وقوه تاثيره على الحبوب. فاللي هو الفكره فعلا كرييتيف جدا. فعاوزك تتامل في التصميمات كفكره بس، مالكش دعوه خالص بالتنفيذ. مع بقى فرجتك على تصميمات كتير واحنا قاعدين كده بنتفرج على كام تصميم ورا بعض ونتامل في الفكره، لسه ما رحناش للتكنيكال خالص. كل الافكار اللي احنا بنشوفها ديت هتخش معانا في حاجه اسمها مخزون بصري. المخزون البصري اللي احنا بنقول عليه ده، ومع ان انت تعمل انسبيريشن كتير في نفس السيشن ومع الانسبيريشن كتير على مدار الايام وعلى مدار الشغل، هيكون معاك حاجه مهمه جدا اسمها الذاكره البصريه. اهميه الذاكره البصريه ديت مع مدار الوقت، وان انت اصلا كونتها وكبرتها خالص مع الوقت، لما تيجي تشتغل على تصميم معين من قبل ما تعمل انسبيريشن اصلا انت عندك افكار، انت حاشي دماغك افكار، عندك ذاكره بصريه كبيره. فهتكون خطوه الانسبيريشن دي اصلا اوريدي حاجه تافهه. فاكر لما قلنا من شويه انك تفصل؟ فصلنا الفكره خلاص، نفصل بقى التنفيذ. بس السؤال المهم هنا، تفصل التنفيذ من ناحيه ايه؟ لو انت متابعني المفروض تعرف الاجابه، لان احنا جبنا سيره الموضوع ده بالتفصيل شويه في فيديو اساسيات التصميم لو تفتكر، هسيبهولك في الاي اللي فوق. زي ما بنعمل في استشارة التصميمات وبنتكلم عن الفكرة وبعدين التنفيذ، هنروح ننسباير او نتأمل في المنظور ونشوفه ازاي يقدر يوظف المنظور بالشكل اللي يوصل لك الفكرة بطريقة سهلة. كمان هنتأمل في الكومبوزيشن ونشوفه ازاي يقدر يوزع العناصر في التصميم بحيث ان هو يرتب عينك بالشكل اللي هو عايزه
ويخليك تشوف الحاجه اللي هو عايزها الاول ثم الحاجه الثانيه ثم الثالثه. هننسباير ونتامل في ازاي يعرف يحقق الكونتراست ويبرز لك حاجه على حساب حاجه تانية، وازاي يعرف يحقق الدبس في الموضوع علشان يبين لك الفيجوال بتاعه. هنعمل انسبيريشن للالوان بتاعت التصميم وليه وظف الالوان دي بالذات، وايه الاحساس اللي انت حسيته لما شفت الالوان دي، وايه نسب الالوان اللي جوه التصميم. هنتامل في التصميم ككل ونشوف ايه الحلو اللي في التصميم ونبدا نجمعه. طب هنجمع اللي عجبك ده فين؟ هنجمع كل الحاجات اللي عجبتنا ديت في حاجه اسمها المود بورد، واحلى واجمل ابلكيشن المصممين الجامدين جدا اللي هم عارف ليفل الوحش بيحبوا يجمعوا المود بورد فيه هو برنامج بيورف. ما تقلقش هسيبهولك تحت في الديسكريبشن، ممكن تروح تنزله واستخدامه سهل جدا. فكل ما هتلاقي حاجه عجباك في تصميم معين روح خدها وارميها في البيورف على طول. ونيجي بقى لنقطه مهمه جدا، ان انا مش عاوزك بس تطلع الحاجات الحلوه اللي في التصاميم اللي انت بتشوفها، انا عايزك كمان تحدد وتعرف ايه الغلطات اللي وقع فيها في التصميم اللي لو غيرها يطلع التصميم احلى. تقمص دور استشاري التصميمات. طبعا انا عارف ان استشاري التصميمات واحد بس يعني حاول والله حبايبي اقسم بالله. ايه ده انت لسه ما عملتش سبسكرايب؟ انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس بسرعه، مستنيك مش رايح في حته، انا قاعد لك هنا. يلا مستنيك يلا. بعد ما فصلنا التصميم لفكره وتنفيذ هنخش على الخطوه اللي بعد كده وهي الحلقه الجايه. بس تفتكر ايه هي الخطوه اللي بعد كده؟ والله تبقى برنس لو عرفتها، سيبها لنا تحت في الكومنتس. ويلا بينا نخش في العمل. وزي ما احنا اتفقنا في حلقه النهارده ان احنا عندنا 3 مواقع بنعمل من خلالهم الانسبيريشن، وهو موقع بيهانس وموقع ياندكس وموقع بنترست. فاحنا زي ما احنا شايفين قدامنا موقع ياندكس، وهو موقع ومتصفح روسي تقدر تسيرش من عليه على افكار بره الصندوق، وعنده افكار جامده جدا حرفيا. وعندنا موقع تاني وهو موقع بنترست، وهو ده افكاره يعني ريليتد اللي احنا بنشتغل فيه واللي هو المعتاد، لان هو اصلا في الغالب بيجيب لك حاجات من حواليك من موقع بيهانس، من حاجات كده ايه اوريدي ريليتد اللي احنا بنشتغل، مصممين زيك اشتغلوا قبل كده، حاجات كده ايه يعني من جوه الصندوق زي ما تقدر تقول. وعندنا موقع بيهانس واللي احنا جبنا سيرته واتكلمنا عنه في بلاي ليست كامله تقدر تشوفها، هسيبها لك في الاي اللي فوق، وهي بلاي ليست بيهانس المصمم. حرفيا بلاي ليست من الاخر هتساعدك ان انت تببلش وتسيرش وتعمل انسبيريشن وتعرف تظبط البورتفوليو بتاعك على البيهانس، فانصحك ان انت تروح تشوفها. نرجع تاني لموضوعنا بشكل سريع. فموقع بنترست موقع ياندكس من احلى المواقع اللي انا على المستوى الشخصي بعمل منهم انسبيريشن. فانت دلوقتي لما تيجي تعمل انسبيريشن عندك حاجه من اتنين، يا اما هتعمل انسبيريشن لتصميم انت اوريدي هتشتغل عليه، يا اما هتعمل انسبيريشن بشكل عام عشان تغذي بصرك. تمام؟ طيب ناخد الاول انسبيريشن بشكل عام. فانا هنصحك ان انت تروح تكتب هنا كرييتيف ادز. فاحنا مثلا لو كتبنا كرييتيف ادز هنا هيطلع لك افكار بره الصندوق جامده جدا وتنفيذها تحفه جدا حرفيا. فهنا مثلا بيعبر لك عن المتعه، ما رحتش قلت لك بص ازاي عمل الاضاءات جايه من هنا وناعمه ورايحه لفين والكومبوزيشن وشفت حط ليه هنا ديت. قلت لك الفكره جامده جدا من ناحيه ان هو جاب لك المورج والناس مستمتعين وطايرين في الهواء من الفرحه وبتاع، وبيعمل لك ايه اعلان لتليفون اصلا ان انت هتتفرج وهتستمتع بيه. مثلا فكره زي هنا مثلا اللعبه بتاعت اللي هي حجره ورقه مقص ديت، وبتختار حاجه وتشوف مين كسب التاني. فهنا مثلا الايد كسبت البكتيريا والحاجات اللي هي الغير صحيه، انت فاهم ازاي؟ عن طريق ان ديت مثلا اتعملت مقص وده عمل حجر، فالحجر هزم المقص فكسبهم عن طريق الدواء ده. بنالك قصه من خلال تصميم عمل حاجتين بس قصاد بعض في باك جراوند سوليد سودا. يعني الموضوع شكله جامد جدا، وبنى عليها كذا قصه بالمناسبه بنفس الكونسبت. فجاب لك برضو على شكل ايد ان في ايد مثلا عامله الحجر ودي ورقه، فالورقه كسبت البتاع عن طريق نفس الايه المنتج، وهو عمل عليها كامبين كامله. لو بصينا تاني مثلا على تصميمات تانية خلينا نقوله مثلا دي نفس الكونسبت برضو. تمام؟ بس راح هنا ان هو يعمل تكتشر هدوم مع الارض، ان الهدوم هتهزم الارض انها مش هتتوسخ، وجاب لك منتج خاص بتنظيف الهدوم. بالمناسبه الحلقه دي حرفيا ملهاش علاقه بالمونتاج خالص، احنا بنفكر وبنبص مع بعض، يعني الموضوع بمنتهى الاريحيه مع بعض دلوقتي. ابدا بقى تامل وبص في التصاميم اللي موجوده ومعناها، فكك من الفيجوال كفيجوال، بص لمعناها والفكره فين الاول، وبعد كده بص للتنفيذ. التنفيذ ده اخر حاجه حرفيا. المهم ان انت تطلع بافكار ومخزون بصري قوي. لو رحنا برضو البنترست وكتبنا نفس الكلمه كرييتيف ادز وخلينا نبصوا على التصاميم اللي هتطلع قدامنا، ولو بصينا التصميم هنا هتلاقي ان هو جايب لك مثلا المعنى منها ان في موظفين، كل الموظفين اللي انت هتحتاجهم هتلاقيهم موجودين عندنا، مدير ابداعي مثلا، مهندس مدني، وحطهم لك في بجد شغل جامد جدا جدا جدا. تسلم ايد اللي عملوا الاستوديو
جير بوكس بسم الله ما شاء الله، بجد شغل جامد وتحفه حرفيا. هنا مثلا لو بصينا جاب لك المذيعه نفسها او المذيعه او الفويس اوفر على شكل مايك، فبنى لك فيجوال تحفه مع شويه ريتوش كده وريتاتش جميله جدا. هنا مثلا في التصميم ده جاب لك البيتزايه نفسها موجوده على جزيره، واللي فيه اصلا حد نازل حواليها كده وبتاع. يعني التصميم برضو تاني نفس الفكره، ان هي حجمها كبير فهتكفي عدد كبير وهتستمتع بيها في البحر. في افكار برضو نوعا ما لذيذه حتى وهي جوه الصندوق، في افكار جميله. هنا مثلا بيقول لك ايطالي وجايب لك البيتزا نفسها وحاطط عليها معالم سياحيه ليها علاقه بايطاليا، فانت هتاكل بيتزا ايطاليه من غير ما تسافر لايطاليا، والبيتزا الايطاليه مشهوره بجمالها وحلاوتها. فعايش كل دي افكار. ابدا بص على الافكار لوحدها وبعد كده ابدا بص على التنفيذ. فلو بصينا مثلا على التنفيذ هنا في تصميم زي اللي قدامنا ده ازاي يشتغل عليه، فان هو مثلا راح جاب لك ورقه، بغض النظر ان هو دخل نوعا ما 3 دي في الموضوع، بس جاب لك الورقه نفسها وحطها لك المكان بتاع الورقه نفسها فين. خلاك انت اول ما تيجي تبص على البروجكت ده اول حاجه تيجي عليها عينيك الشخص اللي موجود في النص. بعد كده تبدا تتوزع وتبدا تفهم من خلال الكتابه اللي موجوده، ده كده عامل اعلان لمدير ابداعي موجود عندهم، ان انت تقدر تاخد من عنده موظفين مثلا. فحط لك الورقه نفسها وحط لك الشخص نفسه اللي موجود جوه الورقه في المكان اللي في النص ده، وخلى لك ان ده مقطوع كده اوت كادر عشان عينيك ما تروحش عليه على طول، وهتلاقي فيه لسعه اضاءه كده بحيث انها عينيك برضو ما تروحش. وهنا نص بس اللي باين عشان يكون عينيك اول ما تنزل هتنزل على مين؟ هتنزل على الورقه اللي في النص، وهتشوف برضو بقيه الورق. بس الاهم ان انت عينيك تروح لهنا الاول، تحاول تفهم من خلال الكتابه ومن خلال العنصر اللي موجود. ولما تبص هتلاقي بقى في دبليكيشن موجوده ورا، وفي حاجات اوت فوكس، وحط لك اضاءات من فوق زرقاء علشان عينيك تروح للجزء اللي فيه كونتراست باللون كمان بالمناسبه اللي هو اللون الاحمر. فبرضه الكونسيبت بتاعته كانت لذيذه جدا. في لسعه اضاءه هنا، والاضاءات اوريدي نازله من فوق هنا بشكل لذيذ جدا. الشادوهات الناعمه اللي محطوطه اللي ما تحسسكش بوجع في عينك لانها هاديه اصلا اوريدي. التفاصيل اللي موجوده في كل التصميم ده تحفه، وفي تفاصيل صغيره قوي لو قريتها هتلاقي ان في عظمه اكتر واكتر موجوده في التصميم اللي قدامنا ده. مثلا لو بصينا هنا الفكره ان هي قطه عاديه جدا بصت في المرايه لقيت نفسها اسد وبتاع. ف يور براند اور فيجن، اللي هو البراند بتاعك هو اهميتنا مهما كان صغير احنا هنبينه لك ان هو كبير جدا. كفكره تحفه. طب تعال نبصوا كتنفيذ. هو اوريدي اعتمد ان هو يحط لك من الرول اوف سيردز الديزاين في الجزء ده من التصميم علشان عينيك تروح عليه، وخلى لك فيه نسبه فراغ كبيره. بس رغم كده ما سابوش فاضي، لا هو ملها لك بالتكست وحط لك برده هنا في نقطه تانية من الرول اوف سيردز، فحقق لك الرول اوف سيردز هنا بشكل جميل جدا. تعال نبص برده الاضاءات نازله منين. فانا شايف ان في اضاءه نازله على القطه من الجنب ده، فالجنب ده نازل منه الاضاءه، عمل اضاءه هارش قوي. يمكن اعترض انا يعني النقطه الغلط مثلا عنده في الاضاءات ان هو عمل اضاءه نفسها هارش، هي محتاجه تكون اضاءه سوفت وناعمه وهاديه عشان ايه تكون الموضوع. بس يمكن عنده معنى ارتستيك شويه من ناحيه ان هو يخلي لك هارش، ان الاسد بيدل على القوه ما فيش حاجه اسمها نعوميه في القوه، فراح لك لحته ان هو تكون هارش عشان يحسسك بالشاربنس وبالقوه اللي موجوده في الموضوع، عشان خاصه في اسد. قد يكون ده معنى ارتستيك شويه، بس يعني ان توتال التصميم نوعا ما فكرته جامده جدا. ان انا مثلا ممكن ابقى اجيب مرايه مش لازم تكون بنفس المنظر ده، احطها مثلا في اوضه واجيب منتج واجيب الانعكاس او المعنى اللي انا عايز اوصله جوه المرايه، واجيب المنتج قدام باصص للمرايه وكده. دي كونسبت برضو نوعا ما لذيذه. لو بصينا على التصميم زي كده فجاب لك ديزاين يعني صورتين في بوست مثلا بتاع فيسبوك، وان ده المحل نفسه او الشخص اللي شغال في المحل بيفتح المنتج للعميل او الكاستمر، والعميله مبتسمه ازاي. كونسبت لذيذه جدا تدل على جمال الراحه وراحه الموضوع والتوصيل في نفس الوقت. فعمل لك كخلطبيطه بالصلصه كده جامده جدا كده في التصميم. برضو كتنفيذ بص الشادوات الناعمه اللي حسسك ان هي برضو الايد طالعه فعلا فوق البوست، فباين لك ان هو طالع بره التصميم رغم ان هو مدموج حلو جدا في التصميم بتاعه، وهي مدموجه وطالعه برضو بره التصميم، فحسسك ان هم متعايشين في الموضوع بشكل حلو جدا. الكومبوزيشن برضو نفس النظام، عملها لك نوعا ما بالرول اوف سيردز متحققه في الموضوع بشكل حلو مع الكونتراست ان ديت اصلا بمخيلتك كده هو طلع بره التصميم، فخلى لك ان في حته غريبه في الموضوع. فانت عينيك اول ما بتروح هنا اصلا على المنتج، فهو اداك للمنتج رغم ان حجمه صغير بس وداك عليه برضه بشكل دايركت. بصراحه التصميمات اللي احنا شايفينها دي تحفه جدا. ده من باب ان انت بتسيرش وخلاص تمام. طيب من باب ان انا داخل اسيرش على حاجه معينه، نفس اللي احنا عملناه ده بالظبط، انت بتفصل الفكره وبتفصل التنفيذ
بس بدل ما هتكتب كرييتيف ادز هتكتب الحاجه وكرييتيف ادز. فانت مثلا لو بتعمل عن البرجر، بتعمل عن عياده، بتعمل عن هارد سيل منتج عامه، شوز مثلا، بتعمل عن اي حاجه، بتروح تكتب اسم الحاجه نفسها او الحاجه اللي انت هتسيرش عنها في البدايه، وبعد كده تكتب كرييتيف ادز. طيب انت مثلا هتعمل عن برجر، هتعمل ايه عن البرجر؟ برضو حاول توحد او تقرب اكتر، تفلتر اكتر انت جوه دماغك الحاجه اللي انت عايز تعملها. فده هارد سيل للبرجر، ولا عرض للبرجر، ولا ديليفري للبرجر، خدمه توصيل، ولا عايز تعمل ايه بالظبط؟ عايز توصل ايه؟ تقرب اكتر ناحيه الحاجه اللي انت عاوز تسيرش عليها. فمثلا انا عايز اعمل مثلا ديزاين عن البرجر، فانا هكتب برجر كرييتيف ادز، وخلينا ناخدها كوبي عشان نسيرش عليها هنا برضو، برجرز كرييتيف ادز، ونشوف التفاصيل اللي طالعه. فهيطلع لي تصاميم حرفيا جمدان وافكار جامده هنا في ياندكس. هو قلت لك ياندكس بيطلع بره المعتاد اصلا. هنا مثلا الفكره اللي هنا بيقول لك مثلا جايب لك هنا بتاعه بنزينه، انت فاهم، وجابوا لك اصلا المنطاد ده نفسه بيبقى طاقه رفع مثلا، فهي بيدي لك شحنه طاقه، بيشحنك، انت فاهم ازاي، وبيخليك تطلع في السماء وبتاع. في افكار جامده جدا لو اتفرجت عليها. مثلا هنا بص، نفس النظام، نفس الاعلان برضو، بس راح لجزيره وبتاع. كل ديزاين ليه معنى، حاول توصل للمعنى والفكره من الموضوع الاول، وبعد كده نفذ. التنفيذ سهل، لكن الفكره هي اللي صعبه، هي اللي انت محتاج تعمل برين ستورمنج كويس جدا، تبدا تفكر لحد ما توصل للفكره. فاكرين فكره المرايه اللي احنا شفناها من شويه؟ نفس النظام هنا، جاب لك ان البرجر عادي، بس لما بص للمرايه بقى برجر تاني مختلف. ممكن في المرايه ديت مثلا نبرز اللوجو مثلا بتاع صاحب المحل، فاللي هو فكك من البرجر ده، احنا عندنا برجر شكله اجمد واحلى، انت فاهم ازاي. في افكار كتير جدا ممكن نطلع منها من خلال الانسبريشن اللي احنا بنعمله دلوقتي. مثلا هنا من فرجتي على الديزاين ده، فهو جاب لك بيلبورد وحط لك التصميم كانه اوريدي، يعني انت شايف بيلبورد في الشارع، انت فاهم، وجاب لك عمه بقى وبتاع، وخلك عربي، اعلان برجر بالبهارات العربيه. فده اعلان عن برجر جديد بالبهارات العربيه. انا مثلا من فرجتي على التصميم ده، فانا ممكن طب ليه ما نجيبش بيلبورد تانية وتصميم تاني، حتى لو مش برجر، لمنتج تاني مثلا موجود في البيلبورد، ويكون مثلا طالع من البيلبورد من هنا، البيلبورد من هنا، ونكتب اللي انا عايزه ونظبط الدنيا، ونجيب مثلا واحد اوت فوكس هنا عايز ياخده، او عارف انت مثلا دي من الذاكره البصريه بتاعتي انا، تمام. مثلا وانا يعني انا هحط نفسي مكان المشاهد، ان مثلا في واحد اوت فوكس وحاطط كده، عارف الناس اللي بيعملوا عند ابو الهول كده، اللي هو بيمسكوه من بعيد كده، اللي هو الجو ده، مثلا ان هو عايز مثلا يمسك البرجر بس يبان ان هو بعيد، عن طريق مثلا ان انا اخليه دارك اكتر من التصميم، اوت فوكس من خلال البلور مثلا. دي فكره جت في دماغي دلوقتي واحنا بنتكلم. كل ده هيفرق معاك من خلال ان انت بتتفرج وبتوصل لحاجه في الاخر كفكره جديده. بعد كده نبص للتنفيذ. خلينا برضو نخش الاول على بنترست، الافكار اللي هي جوه الصندوق العاديه. مثلا انا جاب لك البرجر طاير في الهواء عشان يجوعك وعمل لك كونتس ما بين الالوان اللي هي الحاره بتاعت البرجر والسما اللي هي الزرقاء، وبيقول لك ابسط وفرفش، فجاب لك ربط لك مزاج لك ما بين الحاجتين كده عكس بعض من خلال الالوان ومن خلال البرجر وتفاصيله الجميله اللي معمول له ريتاتش اصلا حلو قوي قدامنا هنا. نفس النظام مثلا هنا جاب لك البرجر في باب، اللي هو انت هتخش بس يعني كامينج سون بقى، انت هتفتح بقى الباب، افتتاح محل، فحط لك عبر عن افتتاح عن طريق الباب. دي فكره اوريدي موجوده وجميله جدا. على فكره كون انت بتتفرج معايا انت بتعمل انسبريشن دلوقتي، بس انسبريشن عام مش مخصص شويه. لما تيجي بقى انت تعمل مع نفسك كده وتطبق عملي، عايزك تديني رايك سواء في الكومنت، سواء معانا في الديسكورد او التليجرام، تقول لي انا حصل معايا كذا كذا كذا، عشان لو في حاجه نعمل لك بارت 2 من الحلقه ديت ونحل اي مشكله تكون مثلا ما اتحلتش في الحلقه بتاعت النهارده. بس ان شاء الله حلقه النهارده تكون جايبه من الاخر ان شاء الله. وادوا لنا رايكم في الكومنتات يا شباب بالله عليكم، عشان البلاي ليست دي حرفيا انا عايز حاجه كده تكون مرجع للشغل عامه يعني للناس كلها باذن الله. الافكار اللي هنا برضو مثلا جاب لك هنا اكسترا ميجا جيجا بتنجانه، انت فاهم، وجاب لك برجر ضخم بحجم المدينه، واللي هو ايه، عارف انت تريبل سايز وبتاع، واللي هو يلا تعالى كل البرجر بتاعنا الجامد. وبجد الافكار هنا برضو نفس النظام، راح لمعلم تقريبا سياحي هنا ومش عارف ده في اسكندريه ولا ايه، وجاب لك البرجر وحط لك بعض التفاصل اللي هي اوت فوكس، وخلى الفوكس على البرجر نفسها. فانا ممكن مثلا اجيب البرجر في معلم سياحي. طب البرجر مين مشهور بالبرجر مثلا انا ما اعرفش بصراحه. ممكن اروح اسيرش مثلا، اروح اسيرش مين مشهور بالبرجر، واروح اجيب معلم سياحي من المكان ده حتى. ويا سلام بقى لو مصري، لو انت مثلا بتعمل اعلان لمصر برجر مصري، دور على مين مشهور بالبرجر في مصر،
فمثلا دمنهور، فشوف معلم في دمنهور مثلا، ميدان الساعه، انا من دمنهور فنجيب مثلا برجر في ميدان الساعه اللي في دمنهور بجد على الحقيقه، والافتتاح اصلا اوريدي في دمنهور، انت فاهم؟ فهنعمل حاجه جامده جدا. او الافتتاح في مدينه تانية ونكتب البرجر الدمنهوري. انا بقول مثلا على سبيل المثال كافكار بتيجي من خلال بس ان انا شفت التصميم اللي قدامنا ده. دي طريقه الانسبيريشن الصح، تمام؟ تبدا بقى ايه، نخش على مرحله تانية، مرحله التحليل التصميم نفسه. فتعالى، انا بحب قوي بصراحه احلل من هنا اكتر في ياندكس. مصفح ياندكس جميل جدا بالمناسبه. مثلا هنا جاب لك البرجر التركي، حط علم تركيا في البرجر وجابه لك وهو سايح منه الجبنه كده عشان يجوعك. بص، شدوات ناعمه، راح لشدوات ناعمه موجوده، والبطاطس وهي نازله بتخبط على البرجر من فوق. شكل جميل جدا. انتقد حاجه، ممكن انتقد حاجه، الشادوهات اللي هنا عاملها ديت سودا، وده طبعا حاجه غلط. التكست كان ممكن يتعمل بشكل افضل من كده. لكن التصميم كفيجوال، انا ماليش دعوه دلوقتي بالعناصر اللي موجوده اوفرلايز، انا بتكلم كفيجوال جامد جدا وتحفه وجميل جدا. فانا ممكن اعمل حاجه برضو شبه كده في المستقبل البعيد. على فكره، تغذيتك البصريه من خلال تصميم، اصلا انت داخل سيرش على حاجه بيكون لك برضو ذاكره بصريه، فلما تيجي كمان سنه ولا كمان كام شهر تشتغل على حاجه شبهها، هتيجي في دماغك وانت شغال، فهتلاقي الموضوع بسيط وسهل وهتعرف تفكسه بمنتهى البساطه. الناس اللي عندها مشكله في الافكار، الناس اللي في ناس كتير قوي عندها مشكله انها تلاقي فكره. حلكم في الحلقه بتاعت النهارده، ركز واكتب كده في نوته وطلع مشاكلك، كل المشاكل دي هتتحل. بص، انا مش عايز اطول عليك اكتر من كده، اتمنى اكون قدر الامكان حاولت ابين لك الفكره من التغذيه البصريه. لو حابين نعمل بارت 2 من الموضوع، سيبوا لي تحت في الكومنتس او قولوا لي عن طريق الديسكورد او التليجرام، هكون معاكم ان شاء الله نعمله بارت 2 يكون اكتر. احنا كنا النهارده موجودين مع بعض بشكل ايه، عشوائي شويه او مش منظم او مش مترتب، وانا حبيت ده اصلا. يعني انا داخل عشان اعمل ده، عشان اوريكم لما اجي اعمل انسبيريشن بيتعمل ازاي. لو حابين الموضوع يكون مرتب اكتر ونعمله اصلا حاجه يعني انسبيريشن لحاجه فعلا ونطلعوا بفكره من الموضوع، سيبوا لي تحت في الكومنتس وباذن الله نخش نعمل ده في الحلقه اللي جايه ان شاء الله. ويعني استودعكم الله، بجد مبسوط ان انا كنت معاكم النهارده. ما تنساش تنزل تدعمني بسبسكرايب وتفعل زر الجرس وتسيب لايك، ولو عندك اي سؤال سيبوا لي تحت في الكومنتس وباذن الله هرد على كل الكومنتات. واشوفكم على خير الحلقه الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.